ما عندنيش objectif تاع نربح titre، وراح نكتبها. عندي objectif، احنا عندنا un programme. مولوديا فاهميني très bien، غير ما تخليهمش اللي متفاهم معاهم انا، parce que نعمل اجتماعات. استراتيجية انا قلت لك راح تتبنى داخل المولوديه، استراتيجية راح نبنيو على اسس ليست هشه تاع كل سنة نكذبوا على الناس ونبداو نقولوا لهم بلي راح نجيبوا لكم ال titre. يا المناصرين الحقيقيين، السنة المقبلة ان شاء الله ما عندناش objectif تاع titre، عندنا objectif تاع بناء.